اهلا بكم مشاهدينا ولقاء جديد مع الشيف اسكندراني، ومعانا شيماء محمود. اهلا بيكي شيماء. اهلا بحضرتك. اهلا بيكي. طبعا شيماء دايما بتحضر لنا طبق حادق وطبق حلو. النهارده محضره لنا ايه؟ محضره الحادق كوبيبه سوري، والحلو هعمل غريبه. كبيبه وغريبه الاثنين يعني ما شاء الله قويين جدا. نبدا كده بمقادير الكبيبه. هنبدا بالكوبيبه. المقادير الاول هنجيب نص لحمه مفرومه وربع برغل. هننقع البرغل الاول، وبعد كده هنصفيه في مصفى نسيبه ينشف خالص، وبعد كده نحطه على اللحمه المفرومه ونعجنها ونحطه في الكبه يتفرم يبقى مفروم كويس زي كده اهو. بعد كده هنحط عليه البهارات، ملح وفلفل اسود وبهارات لحمه وجوز الطيبه. جميل، مهم قوي البهارات تبقى مظبوطه في الكبيبه. واللحمه المفرومه هنعصجها عادي على النار ببصلايه مبشوره وملح وفلفل اسود برده وبهارات لحمه وجوز الطيب. ده انت بتتكلمي بقى على الحشوه. دي الحشوه. انما الاولانيه دي لحمه عاديه بس لحمه عاديه وبرغل. بتفرميها مع البرغل بعد ما بيتنقع. ونحط لها البهارات وحبه زبده صغيرين. بعد كده هنبتدي نصبعها كده بمعانا ميه. ايوه، ناخد كده هو الشكل اللي احنا عايزينه. ممكن نعمل كده. وانتي بتلفيها بتحاولي تعملي فراغ جوه عشان الحشوه، عشان نحشيها زي كانها صوابع بطاطس محشيه لحمه مفرومه كده. ايوه، بعدين تحشيها شويه شويه صغيرين. طبعا كل حاجتنا دي متظبطه بقى، الملح والفلفل بتاعها وحاجتها. بعدين نقفلها. ممكن نقفلها بالشكل دوت وتقفليها بتحاولي الميه نخليها بوزين كده اهوت من بره، تقفليها احسن. هو ده تقريبا الشكل التقليدي للكبيبه، دايما بيبقى بالشكل ده. احنا هنعمل شكل تاني. عايزين نعمل واحده كمان. لو لقيناها مثلا جوز الطيبه قليله فيها ولا كده اهوت نبشر عليها شويه تاني. او الزبده لو ما لقيناهاش، لو الزبده مش حلوه فيها هتلاقي العجينه تمسك في ايديكي. يعني انت الكميه انت حاطه لها زبده قد ايه؟ يعني زي معلقتين كبار. معلقتين كبار. ده كميه برضه. دي بتساعدها انها تتماسك، ما تلزقش في ايدينا. وفي نفس الوقت لما تخش الفريزر بتتماسك. والكبيبه مش عايزه تتقلع على طول، يعني بعد ما نصبعها كده اهو ندخلها الفريزر ممكن يوم كامل ما تتاكلش على طول يعني. لا، لما تبقى ناشفه خالص بقى، تبقى ناشفه. لو حصل طب وعملتيها لو عملناها كده اهو تتقلع كده اهو هتتفتح مننا، تعمل كده. فعلا بيحصل. والحشو اللي فيها ينزل كله، ما يقعدش جواها كده. مين بيحطوا كمان بقى السوري الصحيح بيحطوا سنيبر جوه؟ سنيبر جواها فستق كده. بتبقى حلوه. حلوه قوي. بس هي في الاصل مش مصري. لا، شامي يعني. ده شكل تاني بقى شيماء. اهي كده. طيب كده. احنا كده عملنا اكتر من شكل. وبعد كده بتتحط في الفريزر لمده يوم. تاني يوم نقدر نقليها. لو اتقلت اول يوم مش هتنفع خالص، هيطلع ده. هو عشان وقتنا احنا كده عرفنا المقادير الكبيبه وازاي نعملها كده بالطريقه دي، نقسمها كده. هي حلوه، الاولاد بيحبوها بقى كفته واحنا كمان يعني ككبار برضو تنفع جنب اي اكل. ممكن نعمل جنبها مكرونه وممكن نعمل جنبها رز فعلا كده. طيب نتنقل بقى لطبق الحلو. الحلو قلنا هنعمل ايه؟ هنعمل غريبه. هي الغريبه مرتبطه شويه أسرع الغريبه. هنحط كوبايه زبده، نص كوبايه سكر بودره، ونعجن. والدقيق على حسب بتاخد معانا. ده بقى لحد ما تبقى برضو زي الكريم كده ولا لما تدوب السكر يدوب خالص.
احنا الدقيق بقى بنحط على حسب ما بتاخد، يعني احنا بنحط كوبايتين ما يزيدوش عنها، ما يزيدوش عن مع الكوبايه زبده ونص سكر بودره، ما يزيدش الدقيق عن كوبايتين. يقل ممكن يعني ممكن نقلل الدقيق ما يزيدش. نجي كده لحد ما تبقى ناعمه خالص. لحد ما تبقى ناعمه خالص. ممكن نقلل الدقيق برضه زي ما اهي كده. بدأت تبقى حلوه والله، بالرغم انك عملناها بسرعه لكن بدأت تبقى حلوه. يعني العجينه ما تبقاش. نشوف النتيجه بقى. معلش احنا عشان وقتنا اضطرينا نجري بسرعه عشان وقت الفقره قصير. هنشوف شكل الكوبيبه الاخير وشكل الغريبه برضه الاخير. ده شكل الكوبيبه. الله. وده شكل الغريبه. الله يجننوا طبعا. وتسلم ايديك يا شيماء ما شاء الله. طبق الكوبيبه ممكن نحط تحتيها خس، جرجير، اي حاجه. ممكن الغريبه ممكن نزوقها ببندق، بلوز، بالقرنفل. ده نرفع الطبقين. تسلم ايديك يا شيماء بجد جميل. انا عارفه مقاديرك ما بتخيبش ابدا فعلا. تسلم ايديك. مشاهدينا الكرام، نتمنى طبعا ان انتم تكونوا قضيتوا معانا وقت حلو وتعلمتوا حاجات دايما جديده مع شيماء، ومقاديرها متميزه. وانصحكم فعلا ان انتم تطبقوا مقادير شيماء، هتلاقوها مختلفه عن اي مقادير تانية. بجد تسلم ايديك يا شيماء مره تانية، وبألف هنا وبألف شفا. نشوفكم على خير الجمعه الجايه ان شاء الله. تحياتي وفاء الفن.